دكتور؟ شبيك؟ شنو هاي الهوسه اللي سويتها بالباب؟ ترى كل شيء يصير بهاي المستشفى ضمن توجيهات وزارة الصحة. والله بشرفك انت مقتنع بتعليمات وزارة الصحة؟ دباع دباع لك سرجف مغطين بالمريض يعض الكلب ويعوص. لك شنو هاي تعليماتكم؟ زيارة مريض ب 3000 دينار، ليش؟ طاب للزوراء اشوف قرد اني، خو ما اشوف قرد، هم لو اشوف قرد هم ارخص من عندكم. لو هاي السالفة الثانية تاخذ جثة الميت ب 40000، يا اخي ماخذ بنطلون كحت من الكراده عند الخاطر الله، ما يصير هيجي، خلي اقتل لك اثنين من العشيرة اسوي لي خصم 60000 بعد فد مرة. زين شنو هاي السالفة الجديدة مالتكم؟ اسئلة واجوبه ب 3000 دينار، دا احكي ويا صاحبتي مثلا؟ ها؟ لو احكي ويا صاحبتي هم ارخص من عندكم. زين قول لي ورا 12 ايش قد تحسبوا للمكالمه؟ ب 1000 ونص مثلا؟ يا اخي المنيو مالتكم مساج الريف لا تخربوه بالمستشفى. اوقف لحظة اوقف. انت اصلا هذا المريض مالتك كنت تراجع عليه قتلني قتل، ما بقى مسكن ما ضربت لي اياه، ما بقى دواء ما انطيت اياه، وبعده يون. كله صوتكم، انتم لو ما مانعين الزيارة كان انا جيت وحليت الموضوع. شنو الحل؟ هاك زين. انطي. هذا شنو هذا؟ انطي انطي انطي. شوفه باوع. باوع صح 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 باوع. لا بنج ولا شو اسمه. من البداية وانطوحه بالله اكبر عليكم، يلا قوم خلونا يلا امشي. في مال الله.